على كل حال هاي الغنية اللي بتحبيها وهي كمان متذكرها؟ ايه وشو نعمل حنرقص هلا؟ ممكن تسمحي لي بهالرقصة؟ ذكر بالسنين اللي ما عشنا كنت تجي لعندي بكل حفلة وترقص معي بعد فريد لأنه فريد كان واثق بأخوه كان يحطني أمانة بين إيديه وهلأ فريد راح وتجوز كمان بس ليكي نحن لسه هون مع بعضنا وهي عم نرقص ما عاد اللي قدامك الولد اللي بيقعد على جنبه بيستنى في زلمة وسيارة وبيت وشغله منيح كتير وعم بيدر عليه دهب انت اطلبي لأفرشهم تحت رجليك المهم تكوني معي أنا بحس بمشاعرك لالي من ريحتك ومن نفسك ومن دقات قلبك قلبك اللي بينبض بصدري بيحسسني قديش بدك يعني خليتني انسى ليش انا اجيت لهون قدرت تلعب بعقلي خد عن جد ما رح ترد عليها يا مان يمكن تكون بتعرف عني كل شي بس في شي ما بتعرفه أنا ما بخلط بين يلي أنا بدي إياه وبين يلي لازم يكون إلي وكمان هعترف لك لو ما كنت ابن السايس لو إنك ولدت بوضع ودنيا تانية كان ممكن نكون لبعض اوعى تفكر إنه يلي صار عندك بغير شي من أصلك كمان هاد كله من يلي تكرموا الناس عليك فيه ما تماديتي زيادة؟ ليك أنا بدفع مصاري كتيرة بالقميص اللي أنا بلبسه مو لأنه قماشة منيحة لا مشان الماركة لأنه ماضي كل واحد بيضل لزقان فيه مثل هاي الماركة ما بيهمني هلأ أنت شو عندك بيهمني الماضي اللي ما فيك تغيره ولو بدك هذا البيت سيارة الفخمة اللي برا ما فيها تروح ريحة وسخ الزريبة اللي لازقة فيك يا مان الحقيقة مرة أنا حكيتها مشان أحميك من حالك فكر فيها إذا حطيت إيدي بإيدك وطلعنا نمشي بالشارع في حكي الناس ما بيقولوا قدامك لازم قلك يا مشان تفهم أول شي بيشوفوا الناس لما يتطلعوا بوشك هو منظرك وأنت غاطس بجزمتك بالوسخ أمي قضت عمره وهي عم تحاول تنظف الوسخ عن أبي وأنا ما بدي أعيش مثل أمي وما في رجاك لا تزعلني لا تخلينا نعمل مع بتول مثل ما عملنا بفريق مترجاك تفهم أنا بحبك كتير يا مان
بس ما رح كون إلك. ما فيني. أنا بعترف حبك لإلي بيعجبني كتير، بس رح أتخلى عنك وأنت كمان تخلى عني. وبطل تسمع هالغنية. عم تساوي أكل؟ رح يحترق. احترقت إيدك؟ مو مهم، بيروح. عندك دواء للحروق؟ أنا موجوعة كتير. بتول، ترضي تتزوجيني؟ تقبلي بيمان ابن السايس؟
خلاص ليش عم تبكي؟ اضحكي شوي. من الفرح.